يعني والله اذا برجع لعندهم ليشغلوني عندهم خدامه ومن غير اجره كمان. ما فشرت بعينها، شو الشغلة على كيفها سعاد خانم؟ ايه ما برجعك لعندها لو بدها تصير شقفتك، قال رجعك قال. ايه والله هالسعاد اذا حتمت على شيء بتساويها المقصوفة الرقبة، لكن جوزها بيسمع لها كلمة. إيه لا على كيفها ولا على كيفه، اصلا جوزها ما عاد طايقة مثل الاول. ليش بقى؟ سمعت لك من الجيران انه عم تكب زبالة جنب باب بيتها حتى ما حدا يزورها. عم بتورجي وساخة بيتها للناس. ايه بعت لها حميرة ان شاء الله على وساختها شو وخمة تفي. لما بقول لك صدقيني فريال خانم. والله انا من الاول مصدقتك، بس هلا اثبتي لي هالشي. ايه بس مرت عمي بعمرها ما عملتها، والله بيتها انظف من الفلة. كانت، بس هلا روحي شوفي شو صاير بحالها. ليش مين اللي كان يشطف البيت وينظفه؟ مو انتي؟ بلا، وكان البيت كله فوق راسي. ايوه، ومن لما طلعتي من عندها ما عادت مدت ايدها ولا اشتغلت شغله بالبيت هالسلاله. وبناتها كسلانين ولي عليهم، ما بفيقوا الا قبل الظهر بشحطه. يعني انا كنت الخدامة تبعهم؟ منيح اللي عرفتي. قومي الله يرضى عليك عبينا ابريق مي نشف ريقي. ايه والله ما برجع لعندهم لو نتفوني. انا ما عاد بدي اياكي ترجعي لعندهم اصلا. المهم فريال قولي لي هلا انت ليش ما عدتي زرتيها لسعاد خانم؟ وليش لحتى زورها؟ دخيلك، هي من عندها وانا من عندي. غلطانة. غلطانة؟ ايه غلطانة. لك انا يلي كانوا بدهم يروحوا لي جوزي بشربة مي وهو بريء، شحني فوت لعندهم. علينا فوزيه. شو قصدك فريال خانم؟ يعني جوزك قال دستور ولا حلف ونفد؟ أعوذ بالله، والله والله لو كان طالع على السطوح ومو قايل يلا لكنت أنا نتفته. وما أحلى أنا ما بريدها لحدا هي فريال خانم، شو يكشف أعراض الناس، أعوذ بالله. بس شو عليه؟ أنا بعرف كيف آخذ بتاري منها. عم برسم على شغلة ببالي، إذا زبطت والله لبهدلك يا سعاد بهدلة ما شافها حدا بالحارة. ايوه، وشو رح تعملي يا بعدين؟ بعدين بتعرفي تقبريني. المهم هلا انك تروحي تعملي لها زيارة على انك جاي تصالحيها وتفتحي معها صفحة جديدة. ايه، لنشوف بعدين شو بده يصير.